راك دير لاباس؟ لاباس مرحبا. الحمد لله. اسمعني، اللاعب اللي راك تقول بلي انتقل الى الدوري الاسرائيلي هكا؟ لا، ما قلتش انا، الموقع اللي قال ماشي انا، انا ما قلتش. صح، انا ثاني عندي موقع يقول بلي اختك فاني انتقلت للدور. معليش. انت راك تحارب وتلاخر في بلاد مسلمة، ماكش تمشي هذه بلاد كافره ولا وراهي تضطهد ما هدرتش على ما يضطهدوا في خوتنا، راهم يجوعوا الصغار، على ما نهضروش عليهم هادو. زيهم، انا راه كنهضر عليكم نتوما اللي كتموتوا بالجوع وبالعطش، انا كندوي عليكم. راك من نيتك حنا نموتوا بالجوع؟ راك من نيتك؟ هذا كذاب منتي. هضر لي هضره، شو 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 شوف رضوان خويا، هضر لي هضره اللي تفيد بها بلادك، اللي تفيد بها بلادك، هضر لي هضره اللي تفيد بها بلادك، هضر لي هضره على ولاد بلادك، ما تنجمش تهدر. بلادي هي الجزائر وعليها وراني حاير. انت راك تاكل في الخبز على ظهر البلاد، خاطر تاكل ما في الجزائر والله ما تاكل الخبز كي انت كي اللي راه معاك. السلام عليكم ورحمة الله. الله اكبر. مشى. الا ما راكش داير abonné غير abonner، ادخل لل compte تاعي وكاين فيه بزاف les vidéos شابين.